الله يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة يا سيد الشهداء يا غريب يا مظلوم كربلاء، روحي وأرواح العالمين لك الفداء يا قتيل العدا ومسلوب العمامة والردى. ما خاب من تمسك بكم، أمن من لجأ والتجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. أقسم بالله وآلائه والمرء عما قال مسؤول أن علي بن أبي طالب على التقى والبر مجبول. ذاك الذي سلم في ليلة عليه ميكال وجبريل، ميكال في 1000 وجبريل في 1000 ويتلوهم سرافيل. ليلة بدر أنزلوا مددا، أو ليلة بدر قد أنزلوا مددا كأنهم طير أبابيل. من الليالي العظيمة في شهر رمضان المبارك ليلة 17 منه، ليلة يستحب فيها الصدقة والإكثار من الشكر لله تبارك وتعالى، وأيضا لا يبعد أنه يستحب فيها الغسل والعبادة، لأن هذه الليلة شكلت استحقاقات لأمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه 3000 فضيلة نزلت على علي وفي حق علي بأبي هو وأمي. طبيعي أننا نشكر الله إذا الله تبارك وتعالى قدم لمولانا أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه 3000 فضيلة في مقدار 5 دقائق أو أقل أو أكثر. والجانب الآخر أيضا أنها هي التي شكلت الفيصلية بين الحق والباطل. كان الحق في جانب النبي صلى الله عليه وآله، والباطل في جانب أعداء النبي. ومن هو الرقم الصعب في هذه المعادلة هو أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه. ومن هنا قال في حقه النبي صلى الله عليه وآله: علي قسيم الجنة والنار. النبي صلى الله عليه وآله يوم القيامة ينصب له منبر أمام العالم كله من المسلمين والكافرين وغير الكفار وشتى المذاهب وشتى الملل والنحل. يوم المحكمة الإلهية يصعد النبي الأكرم صلى الله عليه وآله على المنبر إلى أن يجلس في ذروة المنبر. المرقاة التي تأتي بعد الذروة يجلس عليها مولانا أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، وبعد ذلك الأنبياء
واحد يتلو الآخر على مرقاة المنبر. منبر الحسين صلوات الله وسلامه عليه منبر عظيم. نحن حقيقة عندما نصعد على هذا المنبر كلنا خجل وحياء. هل نحن حقا أن نصعد على هذا المنبر؟ كان رجل من أعاظم خطباء الشيعة توفي رحمه الله، بل كان الأول في النجف الأشرف مع الذين اشتهروا، لكن ما كانوا يصفون بجانبه، ما كان يصعد على المنبر رحمه الله إلا أنه يصعد على مرقاة ثانية أو ثالثة ويجلس، ما يصعد هنا يقول. نحن حقيقة في خجل، ولذلك عذرا يا أبا عبد الله، هذا المنبر يصعد عليه النبي صلى الله عليه وآله إلى ذروته. المرقاة بعد الذروة التي تأتي مباشرة محجوزة لأمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. بعد أمير المؤمنين الأنبياء تأتي مرحلة بعد مرحلة، وقيل أن الأنبياء في جانب وأهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم في جانب. المهم الصدارة للنبي صلى الله عليه وآله، ومن بعد علي بن أبي طالب. تعال أيضا إلى قضية الحوض. الحوض النبي صلى الله عليه وآله يقف ويليه أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، وأمير المؤمنين هو الذي يحمل لواء الحمد. كون الإنسان يربط خطوطه يا علي، صدقوني أربط خطوطك وياه، وإلا راح تفلس بالدنيا وبالآخرة. خذها، لا يهمك فلان وفلان، أي تدير بال لهم، خلك ويا هذا الإنسان، حسابك وياه بالدنيا. أبواب العلم يمه، أبواب الخير يمه، وأيضا يوم القيامة يمه، إما أنه ينظر إليك وينتشلك من ذلك اليوم العظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. فخطوطك اربطها ويا أمير المؤمنين بس كافي، ويا أنت ناجي. هو يحمل لواء الحمد ويا النبي صلى الله عليه وآله، وهو الذي يتوسط لأي شخص يريده أن يشرب من الماء. لو قال أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه لرسول الله فلان لا يشرب، لا يشرب، يبقى عطشان. يوم بدر رايح أمر مقارنة بين كربلاء وبين بدر. النبي صلى الله عليه وآله يقول حسين مني وأنا من حسين، وأنا من حسين. أيام بدر تتكرر. في يوم بدر بنو أمية يحاربون النبي صلى الله عليه وآله، ويوم كربلاء بنو أمية يحاربون الحسين. لذلك كان يقول يزيد عليه ما عليه: ليت أشياخي ببدر شهدوا، جزع الخزرج من وقع الأسل، لأهلوا واستهلوا فرحا، ثم قالوا يا يزيد لا تشل، قد قتلنا القرم من ساداتهم وعدناه ببدر فاعتدل. لولا سيد الشهداء صلوات الله وسلامه عليه يوم كربلاء لا أنا ولا أنت جلسنا هذا المجلس. كان أنا وأنت الآن قاعدين على الكورنيش، قاعدين نلعب الشياطين والعفاريت، ما قاعدين تحت منبر مقدس، ما قاعدين في مجلس تحضره الملائكة، ما قاعدين في مكان كله يغص بأهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم وهم يستمعون لفضائلهم. هذا كله ببركة الحسين عليه السلام لما خرج من المدينة إلى كربلاء وقال شاء الله أن يراني قتيلا ويراهن سبايا. ربط وثيق بين كربلاء وبين بدر. ذاك أيضا شكل قاسم بين الحق وبين الباطل. الحق تمثل في الحسين
عليه السلام، والحق الباطل تمثل وين؟ بيزيد. العدد نفس الشيء، عدد قليل أمام 30,000، وقيل 80,000. وأما الدربندي رحمه الله قال أكثر من ذلك، ولا تسأل الدربندي لا تسأله، عنده أمور خاصة. على كل حال مقدار الروايات كافي. هل قدر المتيقن أن 30,000 حارب الحسين عليه السلام، والإمام الحسين بأبي وأمي مع أهل بيته وأصحابه 72. يعني يوم بدر كان عدد النبي وجماعة النبي أكثر من يوم كربلاء، وهكذا 330. والإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه وأصحابه شكلوا عدد 72. قل 100، قل أكثر. أكو تشابه جدا عميق بين جماعة يمتلكون الحكم والسيطرة والجنود والعسكر والعدة والعتاد، وبين الحسين صلوات الله وسلامه عليه خرج مع أصحابه بأبي وأمي مسالما، ولم يخرج الحسين مقاتلا. بعض المفاهيم مغلوطة حتى هذه اللحظة. الحسين عليه السلام لم يخرج إلى أرض العراق مقاتلا، وإنما خرج مسالما. الراية البيضاء كانت ترفرف، النسوة الأطفال مع أهل بيته مع أصحابه، لم يحمل السلاح والعدة والعتاد أبدا. وقف على أرض كربلاء وخاطب اليهود، بل هم أشر من اليهود، خاطب الملاعين الكفرة: ألا ما تقاتلوني؟ ويحكم، على أي أساس أنتم تقاتلون؟ فما كان الحسين صلوات الله وسلامه عليه مقاتل. وهذا فارق جذري بين بدر وبين كربلاء. نحن اليوم أمام مقارنة خاطفة، لا أقول يعني بأنها مشروع كتاب. هاي المحاضرة الليلة مشروع كتاب كامل، المقارنة بين بدر وبين كربلاء في مجموعة من المحاور. أول محور العدد، عدد النبي صلى الله عليه وآله مع أنصاره كانوا أكثر من يوم كربلاء. الأمر الآخر أن النبي صلى الله عليه وآله يحكي نفس خروج الحسين، لأن الحسين صلوات الله وسلامه عليه بين سيرة النبي صلى الله عليه وآله وسيرة أمير المؤمنين. لما تكلم الشمر أو الشمر عليه آلاف اللعنة وتكلم بكلام قبيح أقبح من وجهه، رام مسلم بن عوسجة أن يضربه بسهم. قال له الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه: لا يا مسلم، إني أكره أن أبدأهم بقتال. أنا ما أبدأهم بقتال، أسير على سيرة أبي وجدي، بمعنى أن رسول الله صلى الله عليه وآله لم يبدأ القوم بالقتال، هم قاتلوا. ونتذكر محاضراتنا بمحرم قبل سنتين أن معنى غزا النبي صلى الله عليه وآله إذا وردت في بعض الروايات من باب المقابلة والمشاكلة، يعبرون عنها في البلاغة: ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. الله يمكر؟ الله ما يمكر. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم. الله يستهزئ؟ ما يستهزئ، حاشا لله تبارك وتعالى. المؤمن لا يستهزئ بأحد، فكيف بالأنبياء، فكيف بالأئمة، فكيف بالله. فإذا قلنا غزا النبي، أنت مو تشلب بيها والله أنا شفت شلون بالله الشيخ يقول هاي الحكاية وأنا شايف بكتب الشيعة. أدري شايف كتب الشيعة، لكن معنى غزوة شلون؟
شو معنى غزو؟